السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميدو من قناة كارتوني مود. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا بجد. بقالي فترة طويلة قوي ما شرحت الشخصيات، واخر فيديو تقريبا كان عن شخصية بلو بيتل، وتقريبا كان من سنة. النهاردة بقى هنشرح شخصية شازام من عالم دي سي. طبعا زي ما انتم عارفين في شرح الشخصيات انا هشرح شوية معلومات عنه في البداية، وبعدين هتكلم عن الماضي بتاعه، وكمان في الآخر هقول قوته. طبعا زي ما انتم عارفين قبل ما تبدأوا متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات الكل، وتابعوا الفيديو. قوة شازام مقاربة لقوة سوبرمان، مضاف عليها قوة السحر اللي أخدها من الساحر شازام. طبعا شازام كان أول ظهور ليه سنة 1940 من شركة تانية مختلفة تماما عن شركة دي سي، واللي هي شركة ويز، وكان العدد بتاعه رقم 2، والعدد ده في وقتها اللي هو 1940 اتباع منه 2 مليون عدد. متخطيا بذلك سوبرمان وباتمان وسبايدر مان اللي كانوا وقتها تقريبا ما تخطوش 500 ألف عدد. انت متخيل ان هو يبيع 2 مليون؟ يعني كان متفوق حتى على معظم الأبطال الخارقين في الوقت ده. وطبعا لو عايز تعرف كل حاجة عن موضوع القصة البداية بتاعت شازام، كنت عملت فيديو قبل كده عن الفرق ما بين شازام وكابتن مارفل، تقدروا تروحوا تشوفوه برضو بعد الفيديو ده. لكن المهم ان النهارده بقى انا هتكلم عن قوته زي ما قلت لكم الماضي بتاعه، وغالبا هتكون من سلسلة النيو 52، لأن أصلا دي سي ما بدأتش سلسلته غير بعدها بفترة طويلة من حصولها على شخصية شازام. ونسيت أقول لكم حاجة مهمة برضو، إن أنا في القصة بتاعت النهاردة هيكون في شرح كتير عن بلاك آدم، لأن قصة شازام مرتبطة جدا بقصة بلاك آدم. فيلا نبدأ. أول حاجة في الماضي بتاع الشخصية شازام، زي ما انتم عارفين هو بيلي باتسون، وده نشأ في ملجأ للأيتام. وفي يوم بيظهر عائلة، وهي عائلة فاسكس، كانت عايزة تتبنى شازام، أو اللي هو في البداية كان اسمه بيلي يعني. المهم بيلي في الوقت ده ما كانش عارف هما ليه عايزينه هو بالتحديد، رغم ان هو كان ولد مشاغب جدا، ويعتبر كان كبير وقتها، تقريبا كان عنده ما بين 13 ل 15 سنة، والعيلة كانت عايزاه هو بالمخصوص. المهم بيلي بيوافق وبيروح معاهم البيت، لكن بيكتشف ان العيلة دي بتتبنى كثير من الأطفال، واللي هما ماري، ودي أكبر واحدة اتبنوها وأكبر واحدة من إخوة بيلي اللي هيبقى معاهم في البيت ده. بعدها فريدي، وده نوعا ما كان مصاب في رجله، فبالتالي ما كانش بيقدر يمشي طبيعي، فكان بيمشي على عكازات عشان يقدر ان هو يمشي. كمان اضخم الاطفال او الاخوة اللي عند بيلي كان بيدرو، ده كان اضخم واحد فيهم، واذكى واحد منهم اللي هو كان بيستخدم التكنولوجيا كتير اللي هو كان اسمه اوين. واصغر واحدة هي دارلا، وديت كانت نوعا ما متعلقة شوية ببيلي واخواتها. وفي اول يوم بيلي بيروح فيه البيت، طبعا انتوا عارفين زي ما قلت لكم ان بيلي بيحب المقالب، ونوعا ما كان مشاغب شوية. بيقول له اخواته انا مش مقتنع ان البيت ده حقيقي، ومش مقتنع ان انتوا اخوة حقيقيين، وكان بيتعصب جدا على اليوم. طبعا في الوقت ده الاخوة كلهم زعلوا منه، وبيلي طلع على غرفته وبدأ يشوف صورة ابوه وامه الحقيقيين، وبعد كده نام. حس بعد كده بالخطأ اللي هو عمله، بس يعني ما كانش عارف ان هو يصلحه ازاي. المهم في تاني يوم الصبح صحى لقى ان الامر عادي جدا، وان اخواته بيكلموه بطريقة عادية، وان هما نوعا ما تخطوا الامر، وعرف ان هو مش مدرك الوضع الجديد. المهم بيروح المدرسة في اليوم ده، وبيمشي يوم دراسي عادي جدا. لكن طبعا عارفين في حياة كل بطل خارق لازم تظهر حاجات مختلفة في المدرسة عن أي طلاب عاديين. طبعا بيظهر شوية من المتنمرين وبيتنمروا على إخوة بيلي، لكن بيلي في الوقت ده بيجي ويساعد إخوته. ساعتها بيضطر المدرسين إن هم يودوه للمدير، وساعتها المدير بيقوله إن اللي عملته ده غلط يا بيلي، وكان بيحمل عليه كل المسؤولية. لكن في الوقت ده بيكتشف إن أبوه اللي هو فاسكس بيجي ويساعده، فبيعرف ساعتها إنه فعلا إن العيلة اللي بنته كانت بتحبه، ويبدأ إن هو يتأقلم معاهم. لكن بمجرد رجوعه للبيت بيجي بالليل وبيهرب من البيت وبيروح لحديقة الحيوانات عند النمر. لأن نسيت أقول لكم إن في الصورة بتاعت أبوين بيلي الحقيقيين كان متصورين في حديقة الحيوانات خلف النمر. المهم بيلي بيتكلم مع النمر وبيقول له انت اخر حد بيفكرني باهلي، وبيبدا يتكلم معاه. لكن بيكتشف ان فريدي كان بيتابعه، وبيقول له انت ليه بتتكلم مع النمر وكده. المهم بيلي بيبدا ان هو يتكلم معاه ويتعرفوا على بعض اكتر. وفي وسط الكلام بيلي بيتفق مع فريدي ان هم يروحوا للاطفال المتنمرين دول ويعملوا فيهم مقلب بسبب اللي هم عملوه الصبح. طبعا فريدي بيوافق. في نفس الوقت ده في مكان تاني بنكتشف ان في عالم اسمه سافانا. العالم ده نوعا ما كان مهتم بالحضارة الفرعونية، ومهتم بالمقابر بتاعتها وحاجات زي كده. المهم في احدى المرات ان هو كانت صف عينه، وقدر ان هو يركب عين. العين دي بتقدر ان هي تشوف الحاجات المسحورة والسحر والحاجات دي. المهم في مرة بقى في نفس الوقت اللي انا بقولكوا فيه ده، كان رايح هو الفريق بتاعه لمكان فرعوني، لحد ما بيلمس جدران احد المعابد الفرعونية ديت، وبيطلع برق. البرق ده بيضرب الجدار، وبيطلع شخصية بلاك آدم اللي بتنهي الفريق كله. تالي ما بيسيبش غير سافانا. سافانا الوحيد اللي قدر بلاك آدم ان هو يسيبه، لان هو كان بيتكلم نفس قوته. وبلاك آدم في الوقت ده ما كانش بيتكلم غير اللغة القديمة بتاعته، لكن سافانا هو الوحيد اللي كان فاهمه وبيتكلم معاه.
عشان تبقى عارف ان بلاك ادم قوته مأخوذة من الحضارة الفرعونية ومن الاسياد بتوع الحضارة الفرعونية، عكس شازام اللي قوته مأخوذة من الحضارة الاغريقية. المهم بنرجع تاني لبيلي اللي راح عمل مقلب في الاولاد هو وفريدي، لكن قدر ان هو يخبي فريدي في مكان ويهرب هو قبل ما الاولاد يمسكوه، وركب في القطار ده كان تحت الارض او اللي احنا بنسميه مترو. المهم المترو ده اتحول لمترو سحري وقدر يروح فيه المكان وهو ذا روك اوف ايترنيتي، المكان ده اللي هو فيه الساحر شازام. المهم بيلي اول ما بيروح بيبدأ ان هو يلمس كل حاجة زي ما بنقول يعبس كده في المكان كله لحد ما بيسمع صوت حد يقول له تعالى ادخل، فبيروح وبيلاقي الساحر شازام. فالساحر شازام بيقول له على بلاك ادم وان هو شرير ولازم ان هو يهزمه كده، لكن شازام بيلاقي ان بيلي لسه مش طيب بنسبة 100%. فبيلي بيقول له ان في الوقت ده معظم البشر كلهم كده، ما عدتش هتلاقي بشر طيب بنسبة 100%. فبالتالي شازام بيدور على اختيارات بيلي اللي عملها، وبيعرف ان اختياراته كانت معظمها اختيارات طيبة، فبالتالي بيديله قوة شازام. لكن لازم بيلي ينطق الكلمة اللي هي كلمة شازام، وعشان ينطقها لازم يكون عنده يقين ان هو هيتحول لقوة شازام ويستعملها للخير، واول ما بينطقها الساحر بيختفي، وبيطلع ساعتها بيلي وبيروح لفريدي اللي هو اخوه. هو بيبدأ ان هو يحكي له على اللي حصل. فريدي في الاول ما بيكونش مصدق، لكن لما شازام بيحكي له اللي حصل كله وبيقول له حاجات كانت ما بينهم فبيصدقه. في الوقت ده شازام بيلاقي لصوص بيهجموا على سيدة ويحاولوا ياخدوا منها شنطتها، لكن بيقدر ان هو يمنعهم، وبالتالي السيدة بتكافئ شازام وبتديله 20 دولار. وساعتها شازام وفريدي بيقدروا ان هم يستخدموا قوة شازام ديت في ان هم ينقذوا الناس مقابل المال. وبنرجع تاني للعالم سافانا وبلاك آدم اللي هما كانوا على سطح أحد المباني وبيحاولوا يدوروا على شازام. وساعتها سافانا بيقول له أنا حررتك يا بلاك آدم لأني أعتقد إن العالم ده يحتاج للسحر. وساعتها بلاك آدم ما بيكونش فاهم اللغة الجديدة اللي بيتحدث بيها البشر، فبالتالي بياخد اللغة من رأس سافانا، وبعدين بينزل تحت الأرض وبيروح لمكان الروك اوف ايترنيتي، المكان اللي شازام أخد فيه قوته، وبيلاقي نفسه إن هو ميقدرش يدخل جوه، وبيعرف إن الساحر ادى القوة لشخص تاني. بعدين بنرجع تاني لشخصية شازام وفريدي وهم عمالين ينقذوا الناس مقابل فلوس، لكن في وقت ده بيلاقي شازام مراية قدامه وبيسمع صوت، لكن فريدي ما يقدرش يسمع الصوت ده، والصوت اللي بيكون خارج من المرآة ده هو صوت شخصية اسمها فرانشيسكا. الشخصية دي بتقول لشازام إن هي عارفاه وشافت كل حاجة حصلت ما بينه وما بين الساحر، وإن هو لازم يهزم بلاك آدم. لكن مجرد ما شازام بيلمس المراية بتتكسر، وطبعا ما بتشوفش الشخصية دي لفترة شوية. بعدها على طول فريدي بيقول لشازام ان هو بيقدر يطير، لان في البداية شازام ما كانش بيقدر يطير او ما كانش بيقدر يستعمل قوته بشكل كامل يعني. لكن ساعتها فريدي برضه بيكتشف ان اتأخر الوقت جدا وان هما لازم يروحوا قبل ما حد من العيلة يكتشف ان هما كل ده بره البيت. لكن شازام بيرفض وبيقول له انا هفضل كبير ومش هرجع تاني لشخصيتي طفلة او الشخصية الصغيرة تاني. لكن فريدي بيقول له انت كده بتستعمل زي الكبار وانا ما بحبش كده، وبيمشي وهو زعلان. لما شازام بيبدأ يفكر في الأمر بيعرف إن فريدي عنده حق، ولما بيروح يصالحه فجأة بيظهر قدامه بلاك آدم وبيهاجمه. لكن شازام بيقول له أنت ردائك الأسود أفضل من الأحمر اللي عندي، أنت مين اللي اديك القوة دي؟ فبيقول له أنا قوتي عندي من قبلك بكتير يا شازام، وأنت لازم تديني قوتك دلوقتي. طبعا بتحصل معركة ما بينهم بتكون الانتصار الأكتر لبلاك آدم لأنه أكثر خبرة وأكثر قوة من شازام في الوقت ده. ولما شازام بيعرف إن هو كده كده هيتهزم من بلاك آدم بيقدر ان هو يجري وسط الناس ويتحول للطفل تاني ويهرب. ساعتها بيظهر بلاك آدم على شاشات التلفزيون، وساعتها فريدي بيعرف ان هو بيدور على شازام او اللي هو بيلي. وطبعا فريدي بيقول لاخوته كل حاجة وبيروحوا يدوروا على بيلي، لكن طبعا هيلاقوه فين؟ في حديقة الحيوانات عند النمر. مظبوط. وبيروحوا يقولوا له ان احنا عايزين نشوفك وانت شازام. قال لهم انا مش هقدر اتحول دلوقتي لان بلاك آدم هيهزمني. وساعتها فعلا سافانا بيقدر ان هو يحرر الخطايا السبعة اللي هتساعد بلاك آدم في ان هم يهزموا شازام. لكن في نفس الوقت شازام بياخد اخوته وبيروحوا لنفس القطار او المترو اللي راح بيه للمكان اللي فيه الساحر، لكن بيكتشف ان هو مش قادر يروح للمكان ده تاني. وبتظهر على انعكاس الايباد شخصية فرانشيسكا تاني، وبتقول لشازام ان هي بتظهر على اي انعكاس سواء مرآة او ايباد او اي حاجة، وبتقول له انه عشان يروح هناك لازم يكون عنده قوة السحر وعنده قوة شازام، واخواته مش هيقدروا ان هم يشوفوها ومش هيقدروا يروحوا هناك لان هم ما عندهمش نفس قوة السحر اللي عند شازام. وبتبدأ تشرح له ان هو وبلاك ادم مرتبطين مع بعض بقوة السحر، وان هم اخر شخصيتين عندهم السحر من العوالم الستة، وان هم لازم يفضلوا مرتبطين ببعض، وان هو لازم يهزم بلاك ادم لان بلاك ادم شخصية شريرة. لكن الفكرة ان هي من ضمن الحديث اللي ما بينها وما بين بيلي بتقول كلمة عائلة، لكن ماري اللي هي اخت بيلي بتسمع الكلمة ديت، وده غريب لان هي ما كانش عندها قوة السحر وقدرت انها تسمع الكلمة دي.
وبتبدأ تشرح له إن إزاي بلاك آدم لسه مع القوة، والسبب في ده إن الساحر لما بيدي القوة لحد ما بيقدرش ياخدها منه تاني، وبالتالي بلاك آدم لسه معاه القوة لحد دلوقتي. بتبدأ تشرح له برضه ماضي بلاك آدم اللي أنا مش هشرحه في الفيديو ده، وهشرحه في فيديو لوحده إن شاء الله. المهم باختصار إن بيلي ما بيسمعش القصة للنهاية، وبيعرف إن بلاك آدم أصله طفل، وطبعا بيطلع زي ناروتو كده يقول له قوة الصداقة وإن هو طفل زيه وفاهم كل حاجة. لكن للأسف بلاك آدم ما بيبقاش كده خالص، بيمسك بيلي وبيقول له انت ما تعرفش حاجة خالص، وطبعا بيمنعه ان هو يقول كلمة شازام عشان ما يهاجموش. لكن بيلي في الوقت ده بيشوف انعكاس عين بلاك آدم فرانشيسكا وهي بتكمل له قصة بلاك آدم، وبيعرف ان ساعتها ان بلاك آدم مش الطفل، هو عم الطفل. وطبعا كل ده انا هفهمه لكم في فيديو لوحده عن شرح بلاك آدم. المهم يعني بنعرف ان بلاك آدم شخصية شريرة مش طيبة، وما كانش طفل وهو صغير، او مش الطفل هو اللي اخد قوة بلاك آدم. المهم في الوقت ده كان قبل الموضوع ده ما يحصل، كان بلاك آدم قال للخطايا السبعة إن هم يدوروا على بيلي، ولما لقى بيلي بدأت الخطايا السبعة إن هم يدوروا على روح تكون شريرة ومش طيبة خالص، بحيث إن هم يدخلوا فيها ويقدروا إن هم يرجعوا لشكل الوحش بتاعهم. وفعلا بيلاقوا الشخصية ديت اللي هي أبو الأولاد اللي كانوا بيتنمروا على بيلي في المدرسة. المهم بتحصل في الوقت ده إن إخوات بيلي بيركبوا شاحنة وبيقدروا إن هم يسيبوها تخبط في بلاك آدم. ساعتها شازام بيسقط وبيقول كلمة شازام وبيتحول لشازام. المهم الخطايا السبع بيتحولوا للوحش، وكمان شازام بيتحول للبطل وبيكون معاه قوته. لكن في الوقت ده بيكون قدامه اختيارات قليلة جدا، لأن بلاك آدم بيقوله إن أنت لو ما ادتنيش قوتك أنا هسيب الوحش ده يدمر في المدينة. فشازام بيوافق وبيقوله طب أنا معرفش إزاي. قال له قول كلمة شازام واديني قوتك. لكن في الوقت ده شازام بيلاقي انعكاس فرانشيسكا على المياه، وبتقول ان انت تقدر توزع قوتك على العائلة. وفعلا ده اللي بيحصل. شازام بيقول كلمة شازام وبيلاقي البرق بيعدي من خلال بلاك آدم، وبلاك آدم بيعرف ان مفيش حاجة حصلت. لكن بيبص وراه تلاقي ان اخوة بيلي كلهم اتحولوا نسخ شازام، وهنا بتحصل معركة ما بين اخوة شازام وبلاك آدم. لكن شازام في الوقت ده بيبدأ ان هو يقسم المعركة، يقول لهم انتوا روحوا انقذوا الناس ويهزموا الخطايا السبعة، وانا هازم بلاك آدم. وفعلا ده اللي بيحصل. تبدأ المعركة ما بين شازام وبلاك آدم، اللي بتنتهي في حديقة الحيوانات لما بلاك آدم بيقدر ان هو يبعد النمر عنه. لكن شازام بيلقي تعويذة على النمر بتخليه أضخم ويقدر ان هو يهزم بيها بلاك آدم. لكن التعويذة دي بتكون خطأ وبتضعف قوة اخوته، فبالتالي شازام بيضطر ان هو يهزم بلاك آدم بنفسه عن طريق ان هو يقول له حاربني وانا شخصية طفل وكلام من ده لنهاية الحوار. يعني ان بلاك آدم بيوافق، ولما بيتحول شخصيته الحقيقية بتكون ان هو مرجعش لشخصيته دي من قرون، فبالتالي بيكبر جدا في نفس الوقت وبيتحول لبخار. بعدها شازام بيرجع تاني للخطايا السبعة وبيقول لهم ان انا هزمت بلاك ادم وان انتوا لازم تمشوا من هنا. وفعلا بيخافوا من شازام وبيرجعوا تاني، وبينتهي ماضي شازام على كده. لكن معلومة كده ان شازام اول بطل خارق يتعمل له عائلة قبل حتى باتمان وسوبرمان وقبل اي شخصية، فبالتالي عائلة باتمان او اللي هي البات فاميلي مأخوذة من شازام. وما تقلقوش هشرح العائلتين في فيديو لوحده. نيجي بقى لاخر حاجة في الفيديو وهي قوة شازام. طبعا قوة شازام مش هتكون من النيو 52 لان النيو 52 كانت مخليه ضعيف جدا، لكن انا هتكلم عن قوته يعني لما بيكون باقوى هيئة عنده. تمام. اول حاجة زي ما قلت لكم شازام بيمتلك قوة الاسياد الاغريق اللي هم 6. نبدأ نشرحهم كده. ان اول حاجة عند شازام هي الحكمة اللي تخليه ذكي جدا وعنده استراتيجيات كتيرة جدا اثناء المعركة، ويقدر يتكلم اي لغة. كمان قوته الجسدية عالية جدا جدا، يقدر يحمل أطنان أو 100,000 طن وأكتر. كمان قوته الجسدية ديت قدرت إن هي تهزم سوبرمان وتجاري قوته في كتير جدا من الأوقات. كمان عنده قوة تحمل كبير وصبر مش طبيعي. كمان عنده قوة شفاء عالية جدا، يقدر يشفي جروحه بسرعة. كمان يقدر إن هو يتحكم في السحر ويكون منيع ضد السحر برضو. كمان يقدر إن هو يستعمل السحر في القتال. كمان أكبر قوة عنده وهي البرق، يقدر يتحكم فيه يكونه زي ما يكون عايز. كمان شازام شجاع جدا، ما بيهربش من اي معركة، وعنده تفاؤل كبير جدا. احنا كنا فاكرين التفاؤل ده بسبب ان هو طفل، لكن لا، شخصية شازام نفسها بتكون متفائلة جدا. كمان شازام سريع جدا. صحيح هو اقل سرعة من فلاش وسوبرمان، الا ان هو في وقت من الاوقات قدر ان هو يهزم فلاش بسرعته، ومن ضمن اسرع 10 شخصيات في عالم دي سي. وزي ما قلت لكم حصل مواجهة ما بينه وما بين سوبرمان في كتير من الأوقات. في مرة قدر إن هو يهزم فيها سوبرمان. كمان في مرة سوبرمان أخد قوة شازام ولما رجعها له تاني قال له أعتقد إن احنا كده متساويين في القوة. لكن شازام لما هزم سوبرمان قال بصراحة أنا كنت محظوظ لده، وإن سوبرمان كمان عنده نقطة ضعف من السحر. وزي ما قلت لكم قدر إن هو يتخطى سرعة فلاش في مرة. بس كده أعتقد إن أنا شرحت شخصية شازام كلها، قلت كل حاجة عنها.
متنسوش انتوا تقولوا رايكم في التعليقات، وتقولوا لي عايزين شخصيات ايه تانية اعمل عنها شرح. وبس كده يكون انتهى الفيديو. متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وارجو استبعاد تخلي الكل. زوروا صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، الروابط كلها في الديسكريبشن. وسلام.